الوقوف والتوقف من الواجب نقوم بهم بلا ما نضيق السائقين الآخرين أو نعرضهم للخطر. نفرقوا أولا ما بين الوقوف والتوقف. الوقوف هو منين كنوقفوا العربة مؤقتا باش نقوموا بتحميل أو تفريغ الحمولة أو ننزلوا أو نركبوا أشخاص. في هذا الوقت من الواجب عليا نبقى قرب العربة ديالي باش نغير مكان الوقوف إلى اقتضى الحال أو باش ما نعرقلش حركة السير. أما التوقف هو منين كنركن العربة على قارعة الطريق أو حاشية ديال الطريق وكنتركها دون سائق. إلا ترك السائق سيارته ولو لمدة قليلة كنعتبرو هذا توقف. في التجمع السكني التوقف مسموح به على حاشية الطريق وعلى طول الرصيف. لازم تعرفي على أن التوقف في الطريق عنده علاقة باتجاه حركة السير وهو مقنن كالتالي: في الطريق ذات اتجاه واحد يمكن التوقف على اليمين وعلى اليسر إلا كانت الطريق واسعة كما هو الحال على الصورة الأولى. على العكس كنعنيو بذلك الطريق ذات اتجاهين ما يمكنش التوقف إلا على اليمين في نفس اتجاه حركة السير كما هو مبين على الصورة الثانية. إلا بغيت نتوقف على اليسر كيكون ملزوم عليا نقوم بنصف دورة ولازم يكون التشوير الطرقي كيسمح لي بذلك. في هذه الحالة يمكن لي نتوقف في نفس اتجاه حركة السير. توقف مقنن أيضا بالتشوير الأفقي اللي كيكمل في بعض الأحيان التشوير العمودي. توقف كيكون ممنوع عند وجود خط صفر متصل على طول الرصيف أو خط حمر وبيض متقطع. العلامة كتعطي نفس المعلومة. كيكون التوقف ممنوع بعد العلامة وفي نفس اتجاه حركة السير. من الواجب ناخذ بعين الاعتبار أن التوقف ممنوع حتى لغاية ملتقى الطرق اللي جاي. في بعض الأحيان العلامات الصغرى للإرشاد كتوضع تحت العلامة وكتعطي معلومات تكميلية حول صنف مستعملي الطريق المقصودين بالمنع أو المنطقة اللي كيطبق فيها المنع. في هذه الحالة مثلا التوقف ممنوع على عربات نقل البضائع فقط. العلامات الصغرى على شكل سهم راسها للأسفل كتعلن عن انتهاء المنع، يمكن لي إذن توقف بعد العلامة. العلامة الصغرى على شكل سهم راسها للأعلى على العكس كتعلن على بداية المنع. على الصورة العلامة الصغرى بزوج ديال الأسهم كتذكر على أن التوقف ممنوع، ما يمكنش لي التوقف لا قبل ولا من بعد العلامة. العلامة الصغرى الأخيرة كتعلن على أن التوقف ممنوع على الجنب اليمين واليسار ديال العلامة. مني كيكون التوقف بالخلاص كيعلنوا عليه بواسطة هذه العلامة. ثمن التذكرة كيتغير على حسب مدة التوقف. السائق كياخد التذكرة كيدفع الثمن ديالها عند مغادرة موقف السيارات، على عكس العداد الإلكتروني اللي كيعطي التذكرة مقابل الأداء. التذكرة كتشير للساعة اللي كينتهي فيها وقت التوقف. احترام هذا الوقت المحدد واجب، وإلا كيتعرض السائق للغرامة. في هذه الحالة وجود العداد الإلكتروني كافي باش يعلمني على أن التوقف بالخلاص. التذكرة اللي حصلت عليها خاصني نوضعها خلف الواقية الأمامية، ومن الواجب عليا عدم تجاوز الوقت المحدد للتوقف. أماكن التوقف كيشيروا ليها بواسطة خطوط مرسومة على الأرض، عادة كتكون لونها أبيض. بعض الأماكن كيشيروا ليها باللون الأزرق. كيمكن السائق يتوقف بطرق مختلفة. يمكن له التوقف على شكل صفوف مترصة، يركن العربة ديالو بشكل موازي للرصيف. في هذه الحالة من الأفضل للسائق ركن العربة ديالو بالرجوع للخلف. يمكن له كذلك التوقف على شكل صفوف متوازية مائلة. العربة كتكون في وضعية مائلة وعجلة واحدة كتلمس الرصيف. وأخيرا يمكن التوقف على شكل صفوف متوازية مستقيمة، كتكون العربة متوقفة بشكل عمودي للرصيف. لازم على السائق التموضع في المكان المخصص ليه دون اختراق الخطوط المحددة لأمكنة التوقف. كيتوجب الركون بالرجوع إلى الخلف كلما كان ذلك ممكن، وهذا الشيء راجع لمجموعة من العوامل. كنذكر منها عند المغادرة كتوفر الرؤية الجيدة وكتكون المناورة أسهل وأكثر أمان. لازم ناخذ الحذر، ما عنديش حق الأسبقية مني كنقوم بالرجوع للخلف. للقيام بالمناورة بلا ما نضايق السائقين الآخرين أو نعرضهم للخطر لازم عليا نعلن مسبقا على نيتي في التوقف باستخدام مؤشر تغيير الاتجاه. كندور راسي باش نشوف اللي جايين من الخلف
وفي حالة وجود مستعمل طريق خلفي كنسمح ليه بالمرور قبل ما نقوم بالمناورة. تنقل داخل موقف السيارات كيلزم السائق أخذ الحذر والحيطة، لذلك من الواجب ينقص من السرعة ويعطي حق الأسبقية للراجلين، لأصحاب الدراجات، للسيارات إلى آخره. من الواجب كذلك أخذ الحذر من السيارات اللي واقفة واللي يمكن تقوم بالرجوع للخلف في وقت المغادرة. ملي كتكون العربة متوقفة في منحدر كيوجب ندور العجلات نحو الرصيف ونستعمل الرجوع للخلف، وإلا كانت عقبة شديدة من الواجب نبدل مستويات السرعة للمستوى الأول. قبل ما نغادر العربة من الواجب نتأكد من شد الحصان اليدوي ونستعمل مضاد السرقة إلا كانت العربة ديالي كتوفر عليه. نشوف خلفي قبل ما نفتح الباب باش نتفادى خطر الاصطدام. بالطبع إلا كان معي ركاب كنزلهم من جهة الرصيف. ما نخليش ورق السيارة فيها ونراقب على أن الأضواء راها ضافية. عند مغادرة التوقف على سبيل المثال الخروج من محطة خدمة، من صف مطراس إلى آخره، شنو هي الاحتياطات اللي من الواجب ناخذها؟ نشوف المراية ونتأكد على أني ما كنزعجش السائقين الآخرين، ونشغل مؤشر تغيير الاتجاه باش نعلمهم على أني كنغادر التوقف. خارج التجمعات السكنية يمكن للسائق يركن العربة على حاشية الطريق ديال اليمين في اتجاه حركة السير، ويتأكد من طبيعة الحال أن العربة ديالو ما كتخترقش الطريق. التوقف على حاشية الطريق ديال اليسر مسموح به، شرط أن تكون حاشية الطريق ديال اليمين ضيقة. في الليل ما نتركش أضواء سيارتي مشعولة إلا كنت متوقف خارج الطريق، ولكن في وقت الشتاء أو الضبابة من الواجب نترك أضواء الوضع مشعولة. الوقوف مسموح به قدام مرآب السيارات والبوابات، عند وجود خطين للسير، وعلى طول الرصيف اللي اللون ديالو صفر متقطع. في جميع هاد الحالات يمكن للسائق يحرك السيارة ديالو إلى اقتضى الحال. هذه مسألة معقولة. وقوف سيارتي لازم ما يتسببش مضايقات أو تعريض السائقين الآخرين لأي خطر. على الصورة أعلاه الخط الصفر متصل كيعني أن الوقوف ممنوع على طول الرصيف. على الصورة أسفله العلامة كتعلن على أن الوقوف ممنوع في هذه الجهة من الطريق. ممنوع ليا الوقوف بعد هذه العلامة في اتجاه حركة السير. المنع كيطبق إلى غاية ملتقى الطرق اللي جاي. إلا تكررت العلامة بعد ملتقى الطرقان هذا كيعني أن المنع مستمر. مني كيكون الوقوف ممنوع حتى التوقف كيكون ممنوع. في غياب أي تشوير خاص أو ملي كيكون الوقوف أو التوقف كيعرقل المرور أو ما كيسمحش برؤية مستعملي الطريق الآخرين، التوقف أو حتى الوقوف في بعض الأماكن كيصبح ممنوع. بالفعل كنخص بالذكر ممر راجلين، الأماكن المخصصة لوقوف الحافلات، المسالك الخاصة بالدراجات، الجسور، المنعرجات، العقبات، وكذلك قرب الإشارات الضوئية أو اللافتات الطرقية باش ما تحجبش العربة ديالي رؤية هاد العلامات. أخيرا بين جانب قارعة الطريق والخط المتصل إلا كانوا السائقين كيتخطاوه. إذا التوقف هاد الأماكن كيعرقل السير وكيشكل خطر على الآخرين. بداخل التجمعات السكنية في موقف السيارات ماشي من الضروري ترك أضواء السيارة مشعولة. إلا كانت الإضاءة العمومية ضعيفة كيتوجب في هذه الحالة ترك أضواء الوضع مشعولة. خارج التجمعات العمرانية ما يتركش السائق أضواء السيارة مشعولة إلا قام بالوقوف خارج قارعة الطريق.